السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ بخير؟ الامور هانيه؟ كلشي مزيان؟ غبرنا عليكم شويه. اليوم معكم الوالده، حتى واحد الفيديو كنت درته وذكرت فيه السيرو ديال الاعشاب الاطفال الصغار وحتى الكبار، دوك الدراري الصغار اللي تيكونوا صدرهم عامر وكيكونوا تيكحبوا. هذا السيرو طبيعي غير بالاعشاب. الوالده كتصايبوا لينا حنا وكتصايبوا حتى للدراري الصغار، حتى هما كتصايبوا ليهم الا جا عندها شي حد بحال هكذا. الدراري الصغار ولا كيطلبوها الناس اللي تعرفها، تيقول لها صايبي لنا داك السيرو ديالك طبيعي وزوين صراحه. والاعشاب اللي فيه راهما ساهلين، كلشي عندهم في الدار ساهل. يعني الاعشاب عاديه، ماشي شي اعشاب صعيبه ولا غتمشي شي بلاصه بعيده باش تجيبيهم، كاين غير عند العطار. وانا غنخلي معكم دابا الوالده اللي غتشرح لكم هذه الوصفه. نتمنى تعجبكم وما تنسوناش بلي لايك ديالكم. انا غندوز معكم الوالده، هي اللي غتشرح لكم الوصفه. السلام عليكم اخواتاتي اخوتي احبابي، سمحوا لي كي دايرين شويه ياك بخير وعلى خير. واخا كنغبر عليكم شويه، راني كنجيب لكم الوصفات نقيين وزوينين اللي غادي تحتاجوهم وغادي ينفعوكم وفيهم المفعول زوين. واخا نغبر عليكم شويه ان شاء الله الرحمن الرحيم، انا غنقدم لكم دابا هاد الوصفه بيدي الله تعالى. انها غير ديال الاعشاب نباتيه، ما كدير والو، زوينه الدراري اللي عندهم الحساسيه او اللي كيكحب الطيفل بزاف واللي القشرش ديالو كيكون موقف. ان شاء الله ملي كيشرب هاد السيرو هذا كيتسمى سيرو. ملي تيشربوا ان شاء الله تشربيه ليه من الليل ملي تيبي ينعس، غادي يشرب النص. الطيفل الصغير غادا تشربي ليه غير بيح بحال هذا، غير بيح شويه حدنا ربيع الصغيور، الطيفل اللي يكون صغيور. والاطفال الكبار ان شاء الله شربيه حتى نص معلقه، معليش يعني ما تجهديش ليه حين هو شويه. حتى الناس الكبار والناس الكبار خلاص راه غادي يشربوا معلقه كبيره، هادو ما دير لهم والو. هذوك الناس الكبار مثلا راه معلقه كبيره ما دير لهم والو. ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي تستافدوا من هذا السيروم. راه حنا جربناه ان شاء الله في الوليدات وراه كان على بخير. الولد ما كينعش بالكحبه، شربناه ليه وراه الحمد لله وافق لي داك الشيء، وكيرطاب لي الصدر ديالو وتيعمر ليه بداك الشيء وتيولي الحمد لله تيعود يرد داك الشيء. كاين اللي الطيفل اللي كيعود كيرد داك الشيء من المناخر ديالو بحال خضر اللي هو مشدود. كتسمعي الولد بيت كتنعسي حداك، كتسمعيه كيقول القاشوش ديالو كيزيط، هاد الصدر ديالو كتسمعيه بحال مثلا الرابوس كيدخ. كتقولي الحساسيه اللي كاين لا هو راه عين البرد كيطول وكيبقى يضرب ليه في الجنب ديالو، كنقولي حنا بوجن. المهم هاد السيرو ان شاء الله غادي يليق لك لهداك البوجن. انا غادي نصايبو ان شاء الله في القريعه. بسم الله الرحمن الرحيم، عليك يا ربي تكنا. هانتي بداو بالثومه ان شاء الله. هاد الثومه ها هي، وهذا اختي عود النوار، كنقولوا حنا القرنفل عود النوار. انا غنوريك القدر اللي غديريها، ماشي ديري هاد الشيء هذا غير انا نبينوه في الكاميرا. هادي شي شويه ديال القرفه، الا بغيتي ديريها ديريها، ما بغيتيش جنبيها. هذا سميتو السكين جبير الخضر، ها هو طبيعي تا هو. هذا هذا خرجلان، ها هو خرجلان، هذا خرجلان ها هو. هذه البديانه، بديانه زوينه. هذا الشيء ديال هاد الاعشاب ديال البرد. باديانه، ها هي بديانه، ها هي بديانه. ماما تقول لها بديانه باديان، ذاك النجمه هذه النجمه باديان معروف. ها هي. وهذا راه خرجلان، ها هو راكم راه معروف. وهذا رسكين جبير حتى هو معروف الخضر. وهاد العويدات تمام. هاد العويدات، هاد العويدات ديال سميتها ديال هذا قلتي لي ودن حلوف. اييه نسيتو يا ربي، تبتنا. هادي ودن حلوف، ودن حلوف هادي تبتنا يا ربي. وهذا الزعتر، هذا الزعتر وهذا فليه هو. وهادي الخزامه، خزامه ديال الشراب. عندكم تقولوا الخزامه خزامه، لا كاينه الخزامه ديال الشراب، كاينه اللي لا. الخزامه ديال الشراب كتكون بيضه، ها هي بيضه ما زرقاش بزاف. هذه ديال الشراب اللي تشربوا يعني الناس. كتكون هذا اللون، هذا اللون ديالها بحال هكا، ماشي زرقاء مغلوقه، لا يعني كتكون شويه اللون ديالها باهت. كاين الخزامه الزرقاء اللي ما كتشربش. الخزامه الزرقاء يعني كنديروها في الراس، كنديروها في الاعشاب ديال الراس. اللي بغى يدير يسخن راسو هذيك لا ما كتشربش، كتشرب هاد البيضه. هذه هي اللي كنشربوها، ها هي. ها هي. هذا شنو درنا هنا؟
ها هي نيت، هي الخزامه الخزامه كلها هكا. وهذه غير ورقه سيدنا موسى كنديروها باش كتنسم لينا داك السيروم صافي. وهذا ماما، وهذا راه العسل، هذا غير العسل توا غير نباتي توا ديال سكينجبير وديالها هو تتشوفي توا غادي نسمو به على بركه الله. ها هي بسم الله، ها هي الثومه، الثومه كديريها بالقشور ديالها، ها هي. وغادي ان شاء الله ها هي خزامه، هي ها هي خزامه. وهذه هي عصية هذيك ورقة سيدنا موسى، ها هي حتى هي نديروها باش تنسم لينا. وهذا سميتو فليو ديال فليو، هذا ان شاء الله حتى هو فليو. ما واخا نديرو منه كاع بزاف. الزعتر لا، الزعتر كنهزو غير شويه، غير ما هزيت يدينا ان شاء الله صافي. والقرنفل حتى هو، ها هو قداش ديريها، ديري قد هكا. حنا غا شعبيين كنديرو غا بيدينا، يدينا احسن لينا من كل شيء، البركه في اليدين. ها هما تا هو حبيبات تاع القرنفل، ثمن 10 ولا اللي بغيتي، الا بغات ديري. هادي الا ما بغيتيش انتي ديريها ما عليناش، حنا غنديرو قرفه باش تعطينا تيعه واحد النسمه زوينه. ها هي حتى هي سخونه. هاي. وهذا ها هو حتى هو سكين جبير حتى هو، حيت انا ان شاء الله غنعمر هذه، معليش واخا قاعد نديرو معليش غادي نعمر عليها. اخا هي هذا خرجلان، ها هو خرنجدن، ها هو حتى هو. وهذه بديانه حتى هي، ها هي. هذا العويد ديال كنقولوا ليه حنا ودن حلوف. ودن حلوف حتى هو سخون مزيان البرد، كيديروا العيالات في اي حاجه حتى هو كيدار في المساخن. تمشي هاد العطار تقول لي عطيني ودن حلوف راه صافي. هذا الشيء اللي قسم الله هو هذا. انتم غتحضيوني كيفاش غندير ليه ان شاء الله الرحمن الرحيم. هذا غتخليه تيطيب عاد تضيفي عليه هذا شويه يطيب ويبرد، هذا يبدا يهيف، عاد نبداو نخلطوا به. حيت غطيب. ها هو الزيت، هذا الزيت الحر. الا عرفتي الزيت نيت الحر، ماشي تقولي غنجيب الزيت وتشريه، ولا عرفتي الزيت الحر راه غادي يخدم لك مزيان. هذا نتوما كتشوفوا فيه. ها هو بسم الله، ها هو ايه، ها هو ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نديروه. يلا معايا، ها هي. حنا بدلنا ليها الغلاقه، حيت الغلاقه الاخرى ما بغاش تروم حيت ما كانتش ديال القرعه. حنا بدلنا خوتي الغلاقه، درنا لها حتى هي السلوفان، درناها دابا في الماء طيب. وغتسدي عليها دابا الوالده الكوكور باش غادي تطيب ياك. هي طيب وتبقى لي تصفر بحال كطيبي، بحال كطيبي شي حاجه غدا، طيبي شي حاجه. دري الكوكور. وتخليوها غير شي 5 دقائق ياكي، شي 5 دقائق من بعد ما تصفر الكوكوط. شي 5 دقائق تخليوها، نسمعوا الكوكوط كتصفر 5 دقائق وتطفيو عليها صافي. السلام عليكم اخوتي اخواتاتي. ها هو دابا المهم هو هذا السيرو اللي طيبت اللي وريته لكم. ها هو في القرعه، ها هو هذا راه باقي في الاعشاب. ها هو الاعشاب ديالو، ها هو غتشوفوه. هو هذا السيرو اللي وريتكم قبيله. دابا انا طيبته، انا دابا غنصفيه. هو هذا ان شاء الله. ها هو غادي ندير فيه ان شاء الله شويه العسل. الا عندكم العسل الحر اما احسن ديروا ان شاء الله. واحد العسل الحر اللي عنده العسل الحر اللي عنده العسل الحر اما احسن. هي غادي ديروا فيه، ديروا بحال هكا عسيله مري ديك سميتها هذه، ها هي عامره بالعسل ديروها. هذا راه العسل اللي كنقول لكم انا، هذا راه عسل الحر، راه هو زوين هذا. ها هو كديري هكا وكتبقاي تحركي في السيرو ديالك. هذا راه عسل ديال سكنجبير، اللي ما بغاش يكون حار ولا هذا يدير العسل العادي، هذا العسل الحر العادي. هذا زوين هذا هكا. ها هو غديري ليه هكا حتى يولي لك بحال السيرو صافي. السيرو هو هذا السيرو، ها هو.
خواتاتي الله يعاونكم وسمحوا لي وانا قدمت لكم هذه الوصفه وكنبغيكم ديروها لوليداتكم. راه ما تخافوا منها والو، راه كتحسوا بواحد شي حاجه غاديه منا بحال المره بحال هذا، حيت هو كيبقى كيجمع لك داك الشيء. بحال دابا الولد اللي كان موقف راه الحمد لله غادي يطلق ليه الستر ديالو يولي الكحبه عاديه. ربما الا كانت كاع شادو مزيان بوجن راه غادي يقيح ليه داك بوجن، غادي يولي كيلوح داك الشيء. او لا ماما بوجن نتوما كتسميو على الدراري اللي فيهم بوجن كيكون كيشد في الجن وكيولي الولد كيدير هكا كيصوت. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.